أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
وكان بالمؤمنين رحيما وأعد لهم أجرا كريما وأعد لهم أجرا كريما الله أكبر لا ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب فإذا فرغت فانصب
صدقت يا رب العالمين وصدقت يا رحمة للعالمين